كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال الله سبحانه وتعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال الله سبحانه وتعالى: وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وقال الله سبحانه وتعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال عليه الصلاة والسلام: العلم علمان، علم في القلب فذاك علم نافع، وعلم على اللسان فذاك حجة الله على ابن آدم. وقال عليه الصلاة والسلام: أنا لكم بمنزلة الوالد أعلمكم. وقال عليه الصلاة والسلام: مثل ما بعثني الله به من هدى والعلم كمثل غيث كثير إلى آخر الحديث، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. يا أحباب العلماء، عادتنا ومعمولنا في هذه الاجتماعات أن تكون حلقة التعليم في هذا الوقت، ثم تكون المذاكرة في 6 صفات. هذا معمولنا في جميع المجتمعات. ولكن علينا أن نفهم ونتوجه ما هو المقصود في بيان 6 صفات. هل أحد يبين فيها فينتهي الأمر؟ أو هذه 6 صفات تتعلق بالجهد العملي. منها أول الصفات صفة الإيمان. وهذه صفة الإيمان لا نترقى بها ولا نصل إلى حقيقة الإيمان إلا أن يكون بيننا وبين العامة الناس والعلماء يجتهدون لازدياد إيمانهم عمليا كما فعلت الصحابة. لأن إذا لم نجتمع أن نعلم الناس توحيد الله عز وجل، لأن في بيان توحيد الله سبحانه وتعالى قدم العلماء على جميع خلقه، وقال الله عز وجل أن العلماء هو أحق أن يوحدوا الله ويعلم الناس التوحيد. الله سبحانه وتعالى هو شهد بوحدانيته ثم ثنى بملائكته، ثم العلماء. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. معناه أن العلماء هم أحق أن يوحد الله وأن يعلم الناس التوحيد. العقائد والفرائض
وجميع الأعمال لا ترفع إلى الله، ولا توفى الوعد عليها، ولا يؤجر أحد، ولا يوزن عمله يوم القيامة إلا بالإيمان. فيا أحبابنا، إلى الآن ما شعرنا هذه الجولات حول المسجد للوصول إلى حقيقة الإيمان. إلى الآن الناس ما فهموا وما توجهوا وما التفتوا إلى أهمية هذه الجولات حول المسجد. لو يقال أن الإيمان لم يزداد إلا بهذه الجولة حول المسجد، فهذا لا يكون فيه، ما أحد ينكر هذا، ولا يقال أن هذا من الغلو والمبالغة، كما الناس عادة هم يقولون هذا، أن الإيمان هل يحدد في هذه الجولات؟ توجهوا أحباب، لأن ما توجهنا إلى الحقيقة. كان الإمام البخاري رحمه الله، لأن هذا الأمر مختلف بين الأئمة، أن الإيمان يزداد أو ينقص أو يبقى على حاله. ما أدري يقول ينقص، ما شاء الله أنتم العلماء وأنتم تعلمون هذا البحث، وعامة في المدارس يدرسون ويدرسون هذا، ولكننا ما التفتنا إلى هذا الأمر، أن الإيمان كماله موقوف على هذه اللقاء والجولات حول المسجد، ونأتي بالناس نقدا إلى هذه الفريضة الإيمان. وقلت أن مذهب الإمام البخاري رحمه الله أن الإيمان يزداد. الإمام البخاري رحمه الله عادته ومعموله هو يأتي المستدل لمذهبه من أحسن الأدلة ومن أحسن الأسناد، هذا عادته. إذا لم يجد الحديث حسب مستواه ففقط يدعى الباب ولا يأتي بالحديث. ولكن في هذا الأمر أن الإيمان كيف يزداد، لأن مذهبه هو الإيمان يزداد. فالإمام البخاري رحمه الله يستدل لمذهبه من عمل معاذ بن جبل رضي الله عنه، وكان يقول أن معاذ بن جبل رضي الله عنه هو يتجول حول المسجد ويأتي بالناس ويقول لهم اجلس بنا نؤمن ساعة. هذا مستدل الإمام البخاري رحمه الله أن الإيمان يزداد بهذا الأمر. ولكننا الله أكبر، يعني استخفاف هذه الجولات في قلوب المسلمين. سبحان الله. مع أن الشيخ إلياس رحمه الله كان يقول لو سميت لهذا الجهد لو سميه جهد الإيمان، تحريك الإيمان. الإيمان يتحرك ويترقى بهذا الجهد. لماذا؟ ما هو السبب؟ لأن هذه الجولات لأداء فريضة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، والعلماء اتفقوا على هذا، أن الإيمان لم يزداد إلا بأداء هذه الفريضتين، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ولو الرجل بنفسه يتهجد، يقوم، يصوم، يحج، يزكي، يعمل أعمال، حتى بعض العلماء قالوا الذي هو يتهجد ويتطوع حتى تسود جبهته ويؤدي الزكاة بالوقت المعين ويتلو ويذكر ويعبد ربه، الإيمان لا يزداد
إلا أن يدعو الناس إلى الأوامر، وبنفسه عمليا ينهى الناس عن المنكرات. وهذه الجولات وهذا اللقاء لإخراج الناس من بيئة المنكرات إلى بيئة المعروف. الإيمان وقوع على هذا. والعلماء فسروا هذه الآية: تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. معناه الإيمان بالله موقوف عمليا، ندعو الناس إلى الخير ونأتي بالناس من بيئة المنكرات ومن بيئة الفاسدة إلى بيئة الصالحة. وقلت بالاختصار أن ما هو يعني مفهوم، ما هو المستدل، أن هذه الجولات حول المسجد لهذا المقصود. قم بنا، اجلس بنا. كان عمر رضي الله عنه كان يقول بنفسه، كان يقول: أنا أتجول في الأسواق وآخذ يد الرجل رجلين وآتي بهما إلى المسجد، وكان يقول: أنا أعمل هذا العمل حتى أزداد إيمانا. يزداد إيمانا، هو يقول بنفسه. يا حضر الكرام، هذا هو السبب لتقوية الإيمان عمليا. ثم في ضمن هذا الذي يأتي المسجد نعلمهم العقائد ونعلمهم التوحيد، لأن هذا هو أساس العمل. والأمر الثاني أن نعلم الناس عمليا الصلاة. صلوا كما رأيتموني أصلي. هذا الحديث فقط ليس الحديث، بل هذا الحديث مسؤولية العلماء على مستوى العالم، أن يعرضوا العلماء، مسؤوليتهم أن يعرضوا صلاته عليه الصلاة والسلام، أن يعرضوا صلاته عليه الصلاة والسلام على الناس وعلى عامة الناس. هذا مسؤولية العلماء، لأن الإمام ليس إمام الصلوات، بل إمام الملة يكون إمام الدين. أئمة المساجد فقد هي مسؤوليتهم فقط أن يصلوا بالناس. بل مرة صلى بالناس رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر، صلى على المنبر حتى الناس يرون صلاته عمليا، فقال بنفسه: الرجل الذي هو صلى واستعجل فيه ثم اطمأن في القوم وفي الجلسة، فقال: ارجع صلي فإنك لم تصلي، ارجع صلي إنك لم تصلي، ارجع. يعني هو ما قال مرة واحدة، بل هو بنفسه يرى صلاته ويقول: ارجع صلي فإنك لم، ارجع صلي إنك لم تصلي، ارجع صلي إنك لم تصلي. حتى هو تعب فقال: يا رسول الله كيف أصلي؟ ثم أجلسه ثم علمه الصلاة. ما كان الكتابة بين المعلم والمتعلم، بل كان صلى الله عليه وسلم بنفسه يعلم الناس الصلاة. والعلماء في المساجد عمليا يعلمون الناس الصلاة عمليا، كيف يركعون وكيف يسجدون وكيف يصلون. هذه مسؤولية، لأن الآن في الزمان حالة الكتب بين العوام العلماء، حالة الكتب، وهذه الآلات والكتب الأمة استغنت بها عن العلماء.
العلم موجود في الكتاب. حقيقة الكتاب للمعلم والمعلم هو للمتعلم. صحيح. الكتاب على النبي عليه الصلاة والسلام، وهو يعلم الناس العمل، يعلم الناس العمل بعمله، ويشرح الكتاب بعمله. الحديث هو شرح التفسير، هو الحديث هو شرح القرآن. فالمقصود بحلقات العلم في المساجد أن يكون الاجتماع وإلحاق العوام مع العلماء، إلحاق العوام مع العلماء حتى يتعلم منه عمليا. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم هو فقط ليس هو معلم الطالب، بل بنفسه هو يجعل المستفتي ويرغب ويحرض: خذوا عني مناسككم. هذا الإعلان في الحج: خذوا عني مناسككم. ثم يلفت الناس إليه. كان تعلمون الرواية معروفة: كان حرك عين الشجر، ثم حرك ثم حرك ثم حرك، مرة ثالثة وقعت من الورق، فقال: يا أنس ألا تفهمني لماذا أحرك هذا؟ قال: لماذا يا رسول الله؟ المؤمن لو أحسن وضوءه وأحسن صلاته فهكذا تحط عنه الذنوب كما تحط الورق من هذا الشجر. يعني النبي هو يعمل هذا العمل 3 مرات، يجعل السائل بنفسه، يكمل المستفتي بنفسه. فلهذا أنا أقول أن كتمان العلم ليس أن نرد على السائل، بل هذا من كتمان العلم الله أن لا نحرض الناس لتحديد إلى العلم. هذا غير من كتمان. فالمقصود بهذا الخروج وبهذه حلقات العلم في المساجد، المقصود اجتماع الناس مع العلماء، اجتماع الناس مع العلماء، اجتماع الناس مع العلماء، حتى يكون نظام التعليم كما كان في زمنه عليه الصلاة والسلام. لأن التربية ليس بالعلم، التربية ليست بالعلم، التربية بالصحبة. الرجل أراد أن يزني فأتى رسول الله فقال: يا رسول الله إذن لي بالزنا. هكذا قال، مع أنه يعلم أن الزنا حرام، ولكنه جاء واستأذن فأجلسه عليه الصلاة والسلام، أجلسه عنده، سأله: هل أحد لو يزني معي أمك أو مع أختك أو مع لا إله إلا الله قرابتي؟ قال: لا. قال: إذا الناس لا يريد هذا، أن تزني بنسائهم، لا يحبون هذا، كما أنت لا تحب لو أحد يزني مع نسائك. يعني كلام بسيط، مثال يعني سهل، ولكن هذا يقول: كان صلى الله عليه وسلم لما قال لي فأنا رغبت عن الزنا وتركت هذا وخرج من نفسي. أحبابنا حقيقة العلم والتربية في الصحبة،
ليس فقط بالكتابة، لا، بل التربية واستعداد العمل في الصحبة. وكان حلقات العلم في مسجده عليه الصلاة والسلام وبعد وفاته كذلك، هذه السنة مستمرة. بعض العلماء قالوا إلى 600 سنة من الهجرة كانت العلوم كلها في المساجد، العلوم كلها في المساجد. بل الآية إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، عامة الفقهاء والعلماء هم فسروا أن البيع والتجارة منعت بسبب الجمعة، فصار الذي كلها وضع البيع إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. ولكن فقط ابن عباس رضي الله عنه هو كان يقول إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، ليس معناه أن تخرجوا إلى الأسواق وتتجروا وتشتروا وتبيعوا، لا، بل مقصود بهذه الآية إذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض، يعني انتشروا في حلقات المختلفة في داخل المسجد، إما في حلقة العلم، إما في حلقة القرآن، إما في حلقة المسائل، إما في حلقة الفضائل، إما في حلقة الإيمان، وابتغوا من فضل الله. صحيح. تفسير ابن عباس رضي الله عنه يقول ابتغوا من فضل الله ليس الفضل الأسواق والأشياء والبيع والشراء، بل وابتغوا من فضل الله يعني الفضل الله هو العلم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. أنا فكرت في هذا، المصلي لما يخرج من المسجد فإنما يخرج من المسجد يقول اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم إني أسألك من فضلك. هذا الدعاء لدخول المسجد أو للخروج؟ دخول من فضلك. الخروج. فكرت في هذا فرأيته أنه يقول يا الله إني لا أريد أن أخرج من المسجد، وأنا لا أريد أن أترك حلقات العلم، ولكن للحاجة البشرية، فأنت لا تحرمني من فضلك. فلهذا يقول اللهم إني أسألك من فضلك. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما هذا؟ لا حول ولا قوة إلا يقول اللهم إني أسألك من فضلك. متى يقول؟ عند خروج لما يخرج المسجد. نعم. لا إله إلا لا إله إلا الله. اللهم إني أسألك لا تحرمنا من علمك، إني ذاهب لحوائج البشرية إلى السوق، فأنت لا تحرمني من هذا العلم. اللهم إني أسألك من فضلك. فأحباب الكرام كان في مسجد أبو الدرداء رضي الله عنه في وقت واحد تقريبا 1600 1600 طالب في وقت واحد يدرسون العلم والقرآن. فإذا تأتي أي آية التلاوة في أي حلقة في حلقات من الجامع مسجد كبير، فهو يخبر أبو الدرداء أن في هذه الحلقة جاءت آية التلاوة، آية السجدة في التلاوة، فكان وهذا الطالب يقرأ هذه الآية في الصوت المرتفع، وأبو الدرداء وكلهم يسجدون هذه السجدة التلاوة، يسجدون كلهم ثم يبدأون التلاوة. كرر لك.
كلهم يقرؤون القرآن. ففي أي حلقة لو تأتي آية السجدة فقط أسجد بعدين عند الأحناف بالتأخير لا بأس، ولكن كلهم يسجدون. فأبو الدرداء رضي الله عنه يقرأ هذه الآية جهرا ثم كلهم يسجدون. كيف كانت البيئة؟ كيف كانوا يتعلموا القرآن؟ أحبابنا، المقصود أن يكون في المساجد البيئة كما كان في زمنه عليه الصلاة والسلام. هذا هو المكتوب، أن نجمع العلام والعلماء على مستوى المسجد. لا شك أن هذه المدارس الدينية هذا مثل كما الدكاترة هم يتعلمون يتجربون أمور العلاج والعمليات، يتعلمون هناك ثم لهم مستودعات ثم لهم مستشفيات يعملون فيها. فهكذا العلماء يتخرجون من المدارس ثم تكون لهم عيادات مثل المساجد حتى هم يعالجوا الناس وينزلوا أحوالهم. المقصود بهذه الحلقة أن نعلم الناس الدين رأسا، لأن العلماء إذا لم يعالجوا الناس بالمعاينة على أمراضهم، فالدكتور الذي لا يعلم أحوال المريض كيف يعالجه وكيف يعين له الدواء سبحان الله إلا أن يعين يعني يأخذ أحواله مباشرة لا يستطيع. لو أحد ينتهي إلى الدكتور أني مريض واكتب لي الدواء فيقول لا مش تأتي له العيادة أكتب لك الدواء وانظر أحوالك. فإذا لم يكن العلاج بدون المشاهدة والمعاينة والاختلاط والاجتماع مع الدكتور لأمراض الجسمانية، فكيف بهذه الأمراض الروحانية الذي وقعت الأمة فيها؟ فكيف يكون العلاج بدون الاجتماع بين العلماء والعلماء؟ ما ممكن. عجيبة. فليحفظ لا حول ولا قوة النقل والخروج. ما هو المقصود بهذا الخروج؟ عامة العلماء هم يرون أن هذا الخروج لعامة الناس صحيح، ولكن حقيقة الخروج خروج العلماء في هذا السبيل أهم سبحان الله من خروج الناس. سمعت الكلام؟ يا عصر بعض الناس يقولون هؤلاء الجهال لم يخرجوا يتعلموا الدين، نحن علماء ونحن نعلم الناس، نحن في التعليم مشغول. عامة الناس لم يخرجون. ولكن لو نتفكر في هذا الحديث الذي بين فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال مثل ما بعثنا به من هدى والعلم كمثل الغيث. الغيث يتحرك والناس مثل الأرض لم تتحرك. الحديث هي معروفة، إنها هي قيعان عجائب تنبت الشجر والماء يمسك الماء، وهذه الأودية يمسك الماء والناس يصفوه ويستعملوه، وهذه الأرض القيعان ينزع الماء مثل أبو هريرة وأبو جهل اجتهد عليه هو صار إمام المحدثين وما دخل في الإسلام. ولكن النبي عليه الصلاة والسلام هو يجتهد بنفسه على الناس. فلهذا
السؤال من الأقوام ألم يأتكم نذير؟ معناه ليس الإتيان على القوم بل إتيانا على النبي أن يأتي إلى القوم. وخروج العلماء والنفر، هذا النفر حقيقة الناس أنتم سامحونها في هذا الزمان. الناس يعلمون أن النفر والخروج كان في ذاك الزمن للقتال، فله فضائل، فإذا تأخر في الخروج فله وعيد. ولكن ماذا نقول أهل التبليغ؟ هم يستخدمون الأعياد الجهاد في التبليغ ويعملون كذا ويفعلون كذا ويقولون كذا. وهذا الخروج كان في ذاك الزمان، فإذا حتى تأخر كان له العتاب بسبب أنه ما خرج للقتال، فلهذا صار العتاب عليهم بتأخيرهم عن الخروج. فكنت تعجبت من هذا، مع أن أشعريين علماء. فقال عليه الصلاة والسلام يا أشعريين أن حولكم الجهال إذا أنتم لم تذهبوا إليهم ولم تعلموهم. فقال يا رسول الله أبي غير غيرنا يا رسول الله، نحن مستعدين منتظرين أن يأتوا ونعلمهم، هم لا يأتون، هم لا يأتون عندنا. ثم كان عسنا في هذا الحديث كان يكرر كلامه يكرر كلامه يكرر كلامه، إما أن تعلموهم وإما أعجلكم العقوبة في الدنيا. خبر التعاجيل يعني العقوبة، يعجل العقوبة في الدنيا والثواب في الآخرة غير. فثلاث مرات كان صلى الله عليه وسلم كان يكرر كلامه حتى هم فهموا. فقالوا يا رسول الله أمهلنا سنة، أمهلنا سنة، حيث وصل الإسلام ووجد الإسلام ونشر الإسلام إن شاء الله نحن نذهب عندهم ونعلمهم الدين.